Okay، اليوم انا لسه ما فتت كتير ب mood اليوتيوب. رح يكون اليوم اول فيديو لإلي على اليوتيوب بعبارة عن get ready with me لا حفلة الشامي. فاللي ما بيعرفني، انا اسمي رويدة، بيعرفوني برورو، معروفة على تيك توك، معروفة شوي على انستا، ماني معروفة ابدا على يوتيوب. واليوم رح نعرف معكم، ف يلا رايحة اعمل شعري. جاهزين لل look نهائي للشعر؟ Oh my God. Okay، هلا هو بدنا نضيف عليه الميك اب تيبين كيف الشكل هون مبين. تمام، يلا تعالوا نعمل ميك اب. في بينا خطوة طيبة قرب حبتي، خديني من اللي فيا، حطي فيا كل خير، ما تبعديني عنك حنسى مري بإيديك. Okay، خلصت الميك اب، ما حبيت كتير كتر، عبارة عن هلا رح نلبس ال outfit سوا ونفرجيكم. Okay، هيدا ال outfit، بس ما تشوفوا outfit عادي لانه في مفاجأة من ورا. ترارارا. مش كده قلبي مرة واحدة ليلي طار، في حزن جوايا مش سايع حتى الحيطان، ياما قلبي ضحى فداهم بس ما حدش دام، بس ما حدش دام. طب خدني من اللي فيا وحزني في حضني. Guys، نحن هلا وصلنا على المحل. هلا ناطرين الشامي ليطلع، بس ايمت؟ لسه بكير، وصلنا نحن كثير بكير، وانا كثير عيطت على الطريق لحتى نوصل ومدري ايش، بس وصلنا بكير اساسا، فناطرين. وهون صار شيء بحياتي ما كنت اتوقع انه يصير، بس الحمد لله صار. شوف. غسان، هي رورو. Okay خلص، انا عم شوف كيف فاتت لانه صورة مين هي؟ ميرسي يا حلو. هلا احزروا شو؟ خلونا نتفق اتفاق. هلا خلينا نتفق اتفاق. تتذكروا وقت صبرا؟ كانت مو مفهومة، بس كمان لبنان كانت حافظتها. ايه اكيد. حافظين وين؟ اكيد؟ حلو. بالدين وشحادة خدت انا غرامة، رميتني للعدا يا ما حكيت عن غرامة، يا ماما وليه؟ ايه بالدين وشحادة خدت انا غرامة، رميتني للعدا يا ما حكيت عن غرامة، يا ماما وليه؟ ما فيش حاجة بتكسرني غير انك بتكسرني. ما تكسرني. عنهم قبل قلبي مش عاوز شوفي نجمك ماما، شوفي نجمك ماما، شوفي هيك الجو نازل من السما، وملك الجو وفهم لعبة وما ونجح أنا ولو يوقف الكل ضدي ما بيدني إلا الماء. بعدك أنا شو بكون. يا ليل ويا العين من بعدك عمر يا العيدتين بنظرة زوينة، يا ليل ويا العين بعدك عمر ما عمر يا العين. أنا كتير انبسطت فيكم وبحبكم كتير، وتضلكم بخير جميعا، وعلى قريبا نلتقى حبايب قلبي.